بدي لك معلومة تعلمتها بحياتي لأنه عاندتها براسي. ما بعمرك تنطر الناس تحكي عن نجاحك. كل الناس بتقلك اترك الناس تحكي عن نجاحك، أنا عم قلك ما بعمرك تنطر الناس تحكي عن نجاحك لأنه مش حيحكوا. بعمرك شفت أسطورة عايشة؟ البشر بتستناه ليموت بعدين بيقولوا له حبيبي أنت أسطورة بس مش حتعرف لأنك متت. فيك تكون أسطورة بس مش حدا حيقدرك. إذا بتكون دكتور، إيه بس ابن خالتك دكتور طب بشري، طورني أنت بتقلك. حتى أمك، ما حدا حيقدر أنت شو عملت. فقول أنت شو عملت، انبسط مع نفسك، مع ذاتك. إذا صرت دكتور أو إذا صرت نجحت بالجامعة أو بشغلك، قول أنا نجحت هون، أنا راهنوا علي ولا أنا عملت هيك. وفي ناس حتعصب وتستفز وتنتقدك، لهيك بيقولوا لك ما تحكي عن حالك، بس لأنه في عالم حتعصب وتستفز من نجاحك فأحكي عن حالك وما تنطر حدا يحكي عنك. شوف حالك بعيون نفسك.